السلام عليكم ومرحبا بكم عاوتاني معنا. نكملوا ان شاء الله دابا في لي زيكزارسيس ديال الداله الالين. نخليكم هنايا باش تاخذوا الوقت فين ديروا سكرين فين تشوفوا لينونسي باش من بعد عاوتاني نبداو في التصحيح ديال التمارين. راه هنا مكتوب بيان سور بالفرنسي وهنا بالعربيه باش الناس ديال البيوف والبروغرام ماروكان تا هما يستافدوا معنا. على بركه الله نبداو التمرين. شوفوا اول ايكواسيون هنايا عندنا هي هذه الاولى. on a ln carré de x moins racine de 7 fois ln de x est égal à 0. أول حاجة غنشير ليها هي ln carré de x. راه كاين جوج كتابات، سواء كنعطيو ln الكاري هنا de x أولا كنكتبوها بحال هكا ln de x le tout au carré. لا ميم شوز، سواء كنديرو الكاري فوق ln سواء كنديرو كلشي au carré. غير هادي لا، هادي كتخالف ln ديال الكاري دو اكس لان هذه شكون؟ لان ln دو اكس او كاري كيف قلنا في لو كور هي 2 فوا ln دو اكس، و ln كاري دو اكس راه هي هذه هي ln دو اكس فوا ln دو اكس. اوكي دونك نجيو هنا باش نحلوا المعادله. عندنا ln كاري موان راسين دو 7 ln، دونك يبان لنا نقدروا نعملوا بالln. الا عملنا بالln دو اكس دونك هنا الكاري هنا غادي نديرو ln دو اكس موان راسين دو 7 est égal à 0. On a un produit. Produit égal à 0, donc واحد فيهم égal à 0. Donc ln de x est égal à 0 أو ln de x ناقص racine de 7 est égal à 0. Donc ln de x égal à 0 كنجبدو x. Donc بينا في الدرس ديال l'exponentiel في ln باش نحيدو x وندخلو l'exponentiel. Donc, ندخلو l'exponentiel من هاد الجهة et l'exponentiel من الجهة الأخرى. exponentiel de 0. Donc, l'exponentiel ديال ln قلنا هو x. علاش؟ حيت l'exponentiel ديال ln ديال شي حاجة راه هي هاديك الحاجة. exponentiel 0 أي حاجة على puissance 0 هي واحد. غير هادي كنا نكتبوها أنا ديريكتومون. علاش؟ شكون هو العدد اللي ln ديالو هو 0 راه هو واحد. سي بون؟ هنا درتها بطريقة جينيرال باش تخرجوا بها كاع المعادلات اللي تحطوا لنا. و نجيو هنا ln دو اكس نديرو موان راسين تولي بلس راسين دو 7. دونك ميم شوز بغينا نجبدو اكس خصنا ندخلو ليكسبونونسيال على ln. اكسبونونسيال ln دو اكس هنا نديرو ليكسبونونسيال ديال راسين ديال 7. نكملو هنايا اشنا هي ليكسبونونسيال ديال ln دو اكس راه هي اكس. دونك اكس ايكالا اكسبونونسيال ديال راسين de 7. هنا لقينا جوج ديال الحلول x égale à 1 أو x égale à l'exponentielle ديال راسين دو 7. كنجيو هنا كنديرو s هو مجموعة الحلول أو لونسومبل دي سوليسيون هي واحد exponentielle راسين دو 7. دونك حنا لقينا مجموعة الحلول ديال المعادلة الأولى. نمشيو للثانية. ثانيا عندنا موان 3 بلس 4 ln de x est égal à 0. هذه سهلة من الأولى. دونك 4 ln de x est égal moins 3 تمشي لها بيان سور جوج 3. دونك ln de x est égal à 3 sur 4. هذه كنزيد شوية باسكو ساهل. فوالا هنا بغينا x حيت فيما كيقول لك حل المعادلة يعني خصنا نجبدو المجهول اللي هو x. دونك نجبدو x بيان سور تعلمنا اننا ندخلو ليكسبونونسيال باش نحيدو علينا ln. دونك دخلتي ليكسبونونسيال هنا حتى هنا غادي تركب الداله ديال ليكسبونونسيال 3 على 4. اذا ليكسبونونسيال ديال ln هو داكشي اللي كاين هنا اللي هو x est égal à e اكسبونونسيال ديال 3 على 4. عندنا حل الوحيد كنجيو هنا كنقولو اذا s هي e ديال 3 على 4. عندنا حل وحيد. نمشيو دابا للمعادلة الثالثة. ناخذ معنا هنا المعادلة الثالثة هي ln كاري دو اكس أو ln 2 أو كاري زائد 7 ln دو اكس زائد 6 إيكالا 0. إلا لاحظتو معايا هنا كتبان اش المعادلة من الدرجة الثانية اكس كاري بلس 7 اكس زائد 6. إذا يمكننا نديرو نضع أولا أون بوز نضع كرونت اكس هي ln ديال بوتيت اكس أولا أون بوز اللي بغيتو. اش غتولي المعادلة تصبح أولا ليكواسيون دوفيان
شوف الصباح دابا مره كنكتب فرونسي مره كنكتب عربيه، حيت جاو عندي تلاميذ قال لك كدير البيوف وحنا لا، مي نورمالمون انا كنشرح بالعربيه بزاف، ملي كنكتب الريداكسيون كنكتبها اون فرونسي. دونك ملي كنكتبها اون فرونسي راه كنهضر بالعربيه، يعني كلشي يقدر يستافد معايا. دونك المعادله تصبح قلنا شوف ال ان دو اكس او كاري، هذه ال ان دو اكس درنا لها او كاري حتى كرونت اكس هي تاخذ كاري، دونك غتولي اكس كاري بلس 7 ال ان دو اكس الوضع ديالها هو كرونت اكس بلس 6 ايكال 0. هذه كنعرفو نجبدوها باش دلتا بي كاري 7 كاري 49 ناقص 4 ا سي، هي 1 سي هي 6، دونك 1 في 6 هي 6، دونك 49 ناقص 4 في 6 هي 24 عطينا 25. دونك الكالكول ما نحلوش فيه بزاف، داكور. دونك عندنا اكس 1 ايكال ناقص بي ناقص راسين ديال دلتا راسين ديال 25 هي 5 سور 2 فوا عندنا هو 1، 2 في 1 هي 2، شحال عطينا ناقص 7 ناقص 5 هي ناقص 12 على 2، دونك ناقص 12 على 2 هي ناقص 6. حنا بقينا في الحل الاول هو كرونت اكس 1. اكس 2 هي ناقص بي بلس راسين، يعني ناقص 7 زائد 5 على 2 اللي هي شحال؟ ناقص 7 زائد 5 هي ناقص 2 على 2 إيكالا ناقص 1. فوالا هنا راه ما ساليناش، راه جبنا الحلول ديال هاد المعادلة. دابا غنمشيو للوضع. شوف بقينا كرونت اكس هي ناقص 6، إذا ال ان دو اكس إيكالا ناقص 6. شوف هنا بقينا كرونت اكس إيكالا موان 6، دونك غنمشيو للوضع ديالنا هو ال ان ديال بوتيت اكس إيكالا ناقص 6، حيت هنا الغرض ديال التمرين هو نجبدو اكس صغير ماشي كرونت اكس. فوالا دابا خصنا نجبدو هاد اكس. إلا عندنا هاد اكس كيفاش غنديرو؟ بيان سور نديرو ليكسبونسيال بحال اللي كنا نديرو قبيله، دونك اكسبونسيال ديال ناقص 6. ليكسبونسيال ديال ال ان هو اكس إيكالا اكسبونسيال موان 6. حنا بقينا الحل الأول. كاينه واحد الملاحظه الدراري، شحال من واحد يقول لي ال ان إيكالا موان 6 ما خصوش يكون نيجاتيف. اتونسيون في الملخص ديال ال ان راه ال ان كامله راه مره كتكون نيجاتيف مره بوزيتيف. شرحنا بلي كتكون نيجاتيف فاش في المجال 0 1 0 ما داخلش بيان سور، وكتكون بوزيتيف من 1 لبلوس لانفيني. راه ليكسبونسيال اللي هي لي توجور بوزيتيف. رد البال ال ان راه كيقدر يكون نيجاتيف وبوزيتيف، العكس ديال ليكسبونسيال اللي ديما بوزيتيف. نمشيو دابا الحل الثاني اللي لقيناه هو كرونت اكس 2 هو شكون؟ هو ناقص 1. دونك مع الوضع هو ان بوتيت اكس إيكال موان 1. دونك هنا ندخلو ليكسبونسيال والجهه الاخرى حتى هي ليكسبونسيال ديال موان 1، داكور. اكسبونسيال ديال ال ان هي اكس موان 1. دونك لقينا الحل الثاني. دونك شحال لقينا من الحل؟ هنا راه كرونت اكس ديال 1 هنا 1 هنا 1 هنا كرونت اكس 2 بوتيت اكس 2 وهنا 2. دونك لقينا جوج ديال الحلول اكس 1 و اكس 2. دونك كنجيو كنقولوا مجموعة الحلول أو لونسومبل دو سوليسيون هو اكسبونسيال موان 6 و الاكسبونسيال دو موان 1. نمروا السؤال التالي ديال المتراجحات. حل في آخر المتراجحات التالية أو لي زينيكواسيون سويفون. دونك هنا كاين واحد الحاجة جديدة، ماشي بحال المعادلات كنجيو كنبداو نحلو. هنا كنردو البال، خصنا نجبدو مجموعة الدراسة، يعني المجموعة ديال التعريف ديال هاد الدوال هادو اللي خصنا نتبعوهم باش نجبدو المتراجحة. أنا نشرح لكم كيفاش. هنا باش نقدروا نحلو المتراجحة خاص يكون الآلين معرفة، وباش تكون الآلين معرفة كيف بينا في الدرس خص يكون داكشي اللي داخل الآلين بوزيتيف ستريكتومون. دونك هادي شوفوا معايا الأولى غنمشيو نحلو هادي، غنحلو الان دو اكس موان 2 صغر من أو يساوي 0. دونك الفو كو خاصها شنو مجموعة الدراسة خص تكون اكس ناقص 2 خصها تكون كي دايرة أكبر قطعا من 0، حتى إلا ما كانش أكبر قطعا من 0 ميمكنناش ندوي على الآلان ديالها، حيت داكشي اللي وصل الآلان خص يكون أكبر قطعا من 0 حسب الدرس. فباش تكون اكس موان 2 supérieur strictement à 0 خص تكون اكس أكبر قطعا من 2. فوالا هذا شرط خص يكون قبل ما نبداو نحلو المتراجح، هذا شرط ضروري سي اون كونديسيون نيسيسير. دونك دابا نمشيو نكملو. اون هادي دونك فوالا اشنو عندنا في الدرس؟ عندنا في الدرس ديال الالين عندك
ln دو اكس صغر من ln دو y كتكافئ لنا ان اكس صغر من y. نقدروا نحيدوا ln من هنا و ln من هنا، ولكن اكونديسيون خاص تكون اكس و y بجوجهم كينتميو لصفر بلس لانفيني، يعني خاص تكون اكس و y موجبين قطعا. فوالا دونك نكملوا ln ديال اكس موان 2. خصنا نبينو هنا ln، خصنا تكون ln صغر من ln باش يمكن نحيدو ln و ln. شنو هو العدد اللي ln ديالو هو زيرو، ولينا كاملين كنعرفوه هو واحد. زيرو نقدروا نعوضوه باش ln ديال واحد، حيت ln ديال ايكال هذاك. شوفوا معايا دابا هادي مع هادي واش كيتشابهوا؟ كيتشابهوا. دونك نقدروا نقولوا تتستلزم ان اكس ناقص جوج صغر مناش من واحد. هذه هي اكس و y في هذه الحاله ديالنا. دونك هنا ساهل نكملوا اكس ناقص جوج صغر من واحد، اذا اكس ناقص جوج تمشي لها تولي بلس 2 1 بلس 2. دونك تتولي اكس صغر مناش اصغر من او يساوي 3. يعني حل المتراجحه هو كاع الاعداد اللي صغر من 3. ما خصناش هنا اتونسيون، ما خصناش ننساو الشرط ديال الدراسه. خاصها تكون اكس صغر من 3 و اكس تكون كبر من جوج، حيت ما يمكنش نقدروا نحلوا الا ما كانش اكس كبر من جوج. اذا لونسومبل دو سوليسيون هو شكون؟ قبل ما نديرو لونسومبل خصنا قلنا اكس تكون كيفاش دايره؟ صغر من او يساوي 3، داكشي اللي لقينا. وخص تكون اكس كبر من قطعا من جوج. شوف كبر قطعا من جوج. هذه ديال الدراسه وهذه ديال حل المتراجحه. اذا الا بغينا هذه نترجموها للمجال، كيفاش نترجموها للمجال؟ كيفاش نقدروا نترجموها للمجال؟ اذا اس ايكال جوج 3. هنا اصغر من او يساوي يعني غنسدو. هنا اصغر قطعا يعني غيكون محلول في الجهه ديال الاثنان. هنا زايده حاجه واحده على المعادلات هو مجموعه الدراسه، يعني ميمكنناش نحلوا المتراجحه الا ما درناش مجموعه الدراسه. دونك دابا غندوزو المتراجحه الثانيه اللي هي ln. هنا غنفهمو احسن x بلس 1 زائد ln دو 3 اكبر قطعا من 3 ln دو 2. كندير هاد التمارين هادو غير باش نبداو نولفو شويه على الداله ln، حيت من بعد ملي نبداو نصحو لي باك وداكشي ديك الساعه غادي نشوفو شي حوايج صعاب من هادشي. دابا غير كنتاقلمو داكشي، نورمالمون داكشي الصعيب غنشوفوه من بعد ماشي مشكل. نفس الحاجه كيف درنا المتراجحه الاولى نديرو المتراجحه الثانيه. مجموعه الدراسه باش نقدروا نهضروا على هاد المتراجحه خص داكشي كامل اللي وصل ln يكون موجب قطعا. نشوف هنا 3 موجب قطعا، هنا ln دو 2 موجب قطعا. هذا اللي خصنا نعرفوه، خص يكون موجب قطعا. خص تكون عندنا x بلس 1 خص تكون اكبر قطعا من 0. اذا خص تكون x كبر قطعا من ناقص 1. هذا شرط اساسي. راه الا ما كانش هذا راه ما نكملوش التمرين. خاص ضروري يكون x كبر قطعا من ناقص 1. دابا عاد غادي نبداو في المتراجحه. كيف شرحت لكم في المتراجحات ديما خصك تبين هذا، ديما خصك تمشي تبين على هذا الشكل ln دو اكس كبر من ln دو y باش في الاخر تقدر تحيد ln مع ln وتولي اكس كبر من y. يعني بحال الطير ln، ولكن الشرط اساسي خصها تكون اكس كبر قطعا من 0 y كبر قطعا من 0. اللي ما كيعرفش هادشي يرجع للملخص ديال الدرس ديال ln شرح فيه هادشي بالتفصيل. داكور. دونك دابا نقدروا نبداو في حل المتراجحه وخصنا نبينوها على الشكل التالي. شوفوا معايا هذه ln دو a بلس ln دو b. اشنو شفنا في لو كور؟ ln دو a بلس ln دو b. ln دو a بلس ln دو b بغينا نردوها على شكل ln واحد باش نطيحوا في هذه. ln دو a بلس ln دو b هي ln دو a فوا b. هذه درناها في الدرس. فوالا دونك إلا طبقنا هذه في هذه المتراجحة ln دو a بلس ln دو b هي ln دو a اللي هي شكون؟ x بلس 1 فوا b اللي هي 3. داكور.
أكبر من أو يساوي أكبر من قطعا. فوالا. كاينه واحد القاعدة أخرى، 3 ln دو 2 بغينا نردوها ln ديال شي حاجة، حيت هي دابا 3 ln دو 2 داكور. كاين عندنا واحد القاعدة اللي غتعاوننا هي ln دو a على لا بيسونس n. ln ديال a على لا بيسونس n قلنا هي n فوا ln دو a. هادي غادي تعاوننا. لاحظتوا حنا كنخرجوا المتراجحات وكنراجعوا الدرس. شوف عندنا n ln دو a n ln دو a، إذا هو ln ديال a على بيسونس n هي ln ديال a هي 2 على بيسونس n عندنا هو 3. سي بون. نكملوا هنايا. دونك نكملوا هنايا المتراجحات. غنكملوا ln 3 في x بلس 1 نشروها تولي 3 x بلس 3 داكور أكبر من ln ديال 2 على بيسونس 3 و 2 على بيسونس 3 هي 8. فوالا حنا رديناها على هذا الشكل ولا لا؟ ردينا على هذا الشكل ln ديال x كبر من ln ديال y، دونك كتكافئ أن x كبر من y، دونك تكافئ أن شكون هو هذا الأول 3 x بلس 3 كبر قطعا مناش من 8. هنا غنعرفو نحلو المتراجحة السهلة. دونك 3 x كبر من 8 ناقص 3 هي 5، تتكافئ أن x كبر من 5 على 3. دونك كاع الأعداد اللي كبر من 5 على 3 كتحقق لنا المتراجحة. ولكن ما نساوش اشنو قلنا عندنا هذا الشرط الأساسي، خاص x يكون كبر من ناقص 1. حنا رانا محققينه ديجا، حيت إلا كانت x كبر من 5 على 3 راه اوتوماتيكمون كبر من ناقص 1. يعني s هي شكون؟ كاع الأعداد اللي كبر من 5 على 3 هي 5 على 3 حتى البلوس لانفيني. كي غتكون 5 على 3 واش داخله ولا ما داخلاش؟ أكبر قطعا يعني ما داخلاش. دابا عرفتوا علاش ما دخلناش ناقص 1؟ حيت الشرط متحقق بار ديفو. x كبر من ناقص 1. علاش؟ حيت لقينا هنا x كبر من 5 على 3، كبر من واحد هاد العدد موجب، يعني غيكون كبر من ناقص 1. بقات لنا المتراجحة الثالثة. دونك أول حاجة كي قلنا دراسة مجموعة الدراسة، يعني مانقدرش ندويو على هاد المتراجحة إلا إلا كان داكشي اللي وصل للآلين بوزيتيف. هادو ما ندويوش عليهم باسكو 7 والغاسين دو 5 بوزيتيف، ما عندناش مشكل. المشكل هو الإكس، يجب أن يكون إكس كيداير ستريكتمون بوزيتيف. دونك هادي هي الشرط اللي عندنا، سهل من هادوك المتراجحات اللي قبل. عندنا شرط واحد فوالا. وكيف بينت لكم خصنا ديما نبينو على هاد الشكل. دونك خصنا نبينو هذا. إلا عندنا هذا راه غادي نلقاو المتراجحة. دونك تكافي إكس كبر من إكغيك بيان سور. نفس الشروط خص يكون على إكس و إكغيك. إكس موجب قطعا و إكغيك حتى هو موجب قطعا. سي بون. دونك على بركة الله. دونك هادي خصنا نردو على شكل ln ديال حاجة وحدة. في الدرس ديال ln اشنو بينا؟ بينا أن ln دو إكس موان ln دو إكغيك هي ln ديال إكس سور إكغيك. دونك احنا غاديين كنخرجو متراجحات وكنراجعو حتى الدرس. إذا ln دو هادي موان ln دو هادي هي ln ديال الفرق ديال الكسر ديالو إكس على غاسين دو 5. سي بون؟ سور أكبر من أو يساوي. دونك هادي غادي نخدمو فيها اللي شفنا القاعدة اللي شفناها قبل اللي هي ln ديال a على بيسونس n هي n فوا ln دو a. حنا هنا عندنا n ln دو a، خصنا نردوها ln a على بيسونس n. شوف n ln دو a هي ln دو a هي 7 على بيسونس n اللي هي 2. دونك ln ديال 7 أو كاري. فوالا. دونك واش ردينا هادي سو سيت فورمول ولا لا؟ بيان سور. دونك عندنا ln ديال واحد الحاجة كبر من ln ديال واحد الحاجة، إذا داك الحاجة كبر من داك الحاجة. دونك كتكافئ أن x سور غاسين دو 5 كبر من 7 أو كاري، تكافئ أن x كبر سور غاسين دو 5 كبر مناش 49. نكملو هنايا. دونك x غاسين دو 5 تمشي ليه موجبة ما تبدلش لنا الترتيب، غتولي 49 فوا غاسين دو 5. سي بون.
لاحظوا معايا، هذا هو الحل ديال المتراجحه، يعني كاع الاعداد اللي كبر من 49 فوا غاسين دو 5. ولكن ما نساوش الشرط الاول ديال الدراسه كيقول لك خاص اكس تكون موجبه قطعا. واش الا كانت كبر من 49 غاسين دو 5 هذا موجب، واحد اكس كبر من واحد العدد موجب، يعني اوتوماتيكمون يكون كبر من 0. يعني هذا الشرط ما بقى صالح لنا لوالو، حيت حنا عرفنا بلي كبر من 49 فوا غاسين دو 5. دونك كنقولوا اس est égal. شنو هما الاعداد اللي كبر من 49 غاسين دو 5؟ هما من 49 غاسين دو 5 جوسكا بلوس لانفيني. بلوس لانفيني بيان سور بار ديفو كتكون محلوله. هنا نشوفوا واش محلوله ولا مسدوده. عندنا اكبر من او يساوي، فلما تكون او يساوي كنسدوا المجال. دونك هذا هو مجموعه الحلول. نبداو السؤال الثالث ديال لي ليميت، حسبوا هنا النهايات. عندنا ثلاثه ديال النهايات. دونك شوفوا النهايه الاولى. النهايه الاولى هي لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال اش 2x carré moins 1 moins ln de x ولا moins 4 ln de x. اول حاجه اللي كنصح بها الناس اللي يلاه بداو لي ليميت في الالين، فيما كنشوفوا هنا بلوس لانفيني كنحطوا كاع لي ليميت قدامنا في الوساق ديال x كتمشي لبلوس لانفيني. دونك x كتمشي بلوس لانفيني، عندنا جوج ديال لي ليميت، عندنا الالين اللي كتساوي بلوس لانفيني، وعندنا لا دوزيام ليميت ديال بلوس لانفيني بيان سور ديما ديال ln دو x سور x كتمشي لزيرو. هادو كنحطهم قدام في الاول باش نحفظوهم، من بعد ما كنحفظوهم مابقاش نحطوهم قدامنا في الوساخ. فوالا اول حاجه في لي ليميت كنمشيو نحسبو كنعوضو x بلوس لانفيني. هادي فين كتمشي 2x كاري كتمشي بلوس لانفيني ln دو x بلوس افيك سو موان، هادي مشات لموان لانفيني بلوس لانفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني. ملي ما كنلقاوش فورم انديتيرميني كنحسبوها ديريكت. اون فوا كنلقاو فورم انديتيرميني كنحاولوا نطبقوها. هذه هي اللي عطاتنا الفورم انديتيرميني ln دو x. دونك نحاولوا نبينوا هذه. دونك باش نبينوها باش غنعملوا واحد لو x باش يطيح لنا الاكس لتحت. شوفوا معايا est égal la limite lorsque x tend vers plus l'infini. شوفوا معايا هنا لا عوضنا ب x لا عملنا به غتولي 2x ناقص 1 على x ناقص 4 على فوا ln دو x سور x. تعويض سامبل. دابا غنمشيو نحسبوا لا ليميت ديال كل حاجه بوحدها. اون لا ليميت ديال الاولى، اون la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال x bien sûr هي plus l'infini ديما مناقشوهاش. الثانيه اي limite lorsque x tend vers plus l'infini حتى هي مناقشوهاش ديال 1 sur x هي 0 حيت 1 sur 1 هي 0. والثالثه ليميت حسب الدرس ديال ln دو x sur x هي 0. فوالا لاحظوا معايا هنا بين هذه الاساتذه هي 0، بين هذه حتى هي مشات لزيرو. الا ضربتيها في 4 راه بيان سور كتبقى هذا زيرو. بين هذه بلوس لانفيني هذه بلوس لانفيني. فوالا شوفوا معايا الداخل فين ولا يمشي بلوس لانفيني قصت عليه زيرو، قصت عليه زيرو غتبقى بلوس لانفيني. دونك هادشي كامل بلوس لانفيني. بلوس لانفيني فوق بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. ردوا البال ماشي فورمولا ديتيرميني. داكور. دونك limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال من ديال x عامل 2x ناقص 1 على x ناقص 4 ln دو x سور x هي بلوس لانفيني. حتى شنو قلنا هادشي اللي الوسط كيمشي بلوس لانف وهادي حتى هي بلوس لانف، وبلوس لانف وبلوس لانف هي بلوس لانفيني. غنمرو دابا لا دوزيام ليميت. النهايه الثانيه اش كتقول؟ لا ليميت lorsque هاد المره ردوا البال، هاد المره 0 بلوس ديال من ديال ln دو x زائد 1 على x. نفس لا رومارك بلوس لانفيني حطينا كاع لي ليميت اللي عندنا في بلوس لانفيني. مي دابا عندنا 0 بلوس غنحطو هنا كاع لي ليميت اللي عندنا في 0 بلوس. نحيدو هادو لي ليميت اللي عندنا في 0 بلوس. عندنا ln دو x في 0 بلوس راه هي موان لانفيني. شوفوا الدرس، رجعوا للدرس. و في 0 بلوس ديال من ديال x ln دو x كتمشي لزيرو. داكور.
دونك عندنا غير هاد الجوج بوغ لانستون سي بون. غنجيو نعوضو هنا. إلا خدمنا هاد الشيء التعويض اش غادي يعطينا؟ هادي فين غتمشي؟ موان لانفيني، وهادي واحد على 0 بلس غتمشي بلس لانفيني. موان لانفيني بلس لانفيني فورم انديتيرميني. دونك خصنا نلقاو شي خريجه اللي غتخلينا ما بقاش عندنا هذا الشكل غير محدد. اش غنديرو؟ دونك نحاولوا نبينوا شي حاجه باش تكون عندنا اكس الين دو اكس، حيت هذا هو اللي عطانا فورم انديتيرميني. دونك نحاولوا نبينوا هاد الصيغه. وباش نبينوا هاد الصيغه شوف، باش تكون عندنا اكس الين دو اكس غادي نعملوا بواحد على اكس. شوفوا معنا est égal la limite lorsque x tend vers 0 plus. شوفوا معايا إلا عملنا ب 1 sur x هنا شتولي فوالا غتولي هنا x ln de x. غتلاحظ إلا ضربت 1 sur x x ln de x تمشي x مع x تبقى لنا ln. هنا غتبقى لنا بلس 1 حيت عندنا 1 sur x. سي بون. دابا غنمشيو لهنا ونحسبو كل سويت أولا كل ليميت بوحدها. أون نبداو من اليسار. أون ليميت lorsque x tend vers 0 plus ديال 1 sur x هي 1 sur 0 plus هي بلس لانفيني. هذه كنعرفوها. نجيو لهنا اي ليميت lorsque x 0 كتمشي x 0 كتمشي 0 plus باردون ديال x ln x حسب الضغط كتمشي ل 0. يلاه قلناها هنا. إذا شوفوا معايا هنا، إلا كانت هذه كتمشي لنا بلس لانفيني هذه المرة وهذه كتمشي لنا ل 0، اش فين وقع هنا؟ بلس 1. دونك الوسط فين يمشي؟ الواحد فوق بلس لانفيني هي بلس لانفيني. دونك هي غنحاولو نديروها. دونك بين هادي كتمشي للزيرو، دونك ليميت 0 بلس ديال اكس الان اكس هاد المره بلس 1 فين كتمشي؟ يلاه بين هادي بوحدها كتمشي للزيرو، الا زدنا واحد كتمشي لواحد. داكور. دونك شوفوا معايا من هاد لا ليميت وهاد لا ليميت الفوق عندنا، حيت الضرب ديالو حيت عندنا هادي ضرب هادي. دونك بلس لانفيني في واحد هي بلس لانفيني، حيت في الدرس ديال النهايات شرحنا باللي الا عندنا لا ليميت ديال البرودوي ديال دو فونكسيون ها هي هادي. شوف الرابيل ديال لو كور هنا ليميت لوغسكو اكس تون فيغ بيان سور تقدر تكون تمشي حتى لبلس لانفيني اولا عدد حقيقي منتهي ديال اف فوا جي راه هي الليميت لوغسكو اكس تون فيغ ديك ديال اف فوا لا ليميت ديال جي لوغسكو اكس تون فيغ بيان سور. سي بون. لا ليميت ديال الجداء هي الجداء ديال لي دو ليميت كنقولو انسي اولا. دونك لا ليميت لوغسكو اكس تون فيغ 0 بلس ديال من الجداء هذه هي الجداء ديال لي ليميت ديالو من انفيني في 1. دونك ديال ln دو اكس بلس 1 سور اكس فين كتمشي بلس لانفيني. هاد الساعه باقي لي ليميت شويه ظريفين باقيين ساهلين، غادي نشوفو ان شاء الله في لي باك داكشي غادي وكيخصح. ان شاء الله غنوريكم دوطخ استوس شي حوايج جداد الحيل في الماتيماتيك جداد باش ان شاء الله اللي بانت لكم نعطيكم بلوزيور استوس يعني بزاف ديال الحيل. الا خدمتو الحيله الاولى تكوانسيتو كدوزو الحيله الثانيه ما تكوانسيتو كدوزو الحيله الثالثه. كل ما كان عندك بزاف ديال الادوات بزاف ديال لي زوتي ما كتوحلش نهار الباك ان شاء الله. نشوفو اخر ليميت ديال التمرين. شوفوا معايا هنا ليميت لوغسكو اكس تون فيغ 1 بلس ديال اكس على اكس ناقص 1 فوا ln دو اكس ناقص 1. اول حاجه في الليميت نعطي لا ميم ريمارك نفس الملاحظه هو التعويض. الا عوضنا غتولي واحد على شكون؟ واحد بلس ناقص 1 هي شحال؟ نكملوا هي ln ديال واحد بلس ناقص 1. هادشي ما كنديروهاش بالوساخ. اتونسيون واحد على اشنو هي واحد بلس ناقص 1 هي 0 بلس فوا ln ديال اش؟ 1 بلس ناقص 1 قلنا هي 0 بلس. فوالا شنو هي 0 بلس في ln؟ هي موان لانفيني على موان لانفيني في 1 هي موان لانفيني على 0 بلس. فوالا اتونسيون انا شحال من واحد تبعوا معايا مزيان شحال من واحد كيقول لي استاذ لانفيني على 0 سي اون فورم انديتيرميني. لا ماشي فورم انديتيرميني. انا غنشرح لكم كاينين 4 ديال لي فورم انديتيرميني. هاد التمرين حتى شوف العاني باش نحيدو هاد لومبيغويتي هاد اللبس يتحيد دابا. اشنو هما لي فورم انديتيرميني؟ عندنا 4.
عندنا 0 على 0 وعندنا لانفيني على لانفيني وعندنا 0 فوا لانفيني وعندنا بلس لانفيني موان لانفيني. جوج كوصور لعب 0 على 0 لانف سور لانف. ما عندناش لانف على 0 او لا 0 سور لانف. اتونسيون عندنا 4 حفظوهم هما اللي كاينين هنا. غادي نجاوبكم الا عندنا 0 على لانفيني راه كيمشي 0 ولانفيني على 0 كتمشي لانفيني. اش كنقول للدراري اللي كنقري؟ كنقول لهم فين ما تكون عندنا كسر ديال الزيرو والانفيني شكون اللي كيغلب؟ هذاك اللي كاين في الوسط. دونك شكون اللي كاين هنا في الوسط؟ هو الزيرو. دونك هو زيرو. دونك الانفيني مع الزيرو اللي كاين في الوسط هو الانفيني. هنا ما عندناش مشكل. هنا فين كاين عندنا مشكل؟ ملي كنقولوا الانفيني اش من الانفيني؟ واش بلس واش موان؟ على حسب اشاره. الا عندنا شوفوا معايا الا عندنا بلس الانفيني سور زيرو بلس موجب على الموجب موجب. عندنا بلس لانفيني على 0 موان موجب على السالب سالب. يعني شكون؟ موان لانفيني. هاد المره اللي عندنا سالب موان لانفيني سور 0 بلس سالب على الموجب سالب. وعندنا سالب على سالب موان لانفيني سور 0 موان كتمشي موجب. داكور؟ دونك عقلوا لي على هادو. هنا ما كاينش مشكل باسكو زيرو واخا تكون هنا بلس لانفيني ولا موان لانفيني كتبقى زيرو. سي بون؟ هنا فين كاين المشكل باش نعرفوا لو سين. إذا هاد الجوج ماشي دي فورم انديتيرميني فهما أشكال محددة. أشكال غير محددة هما هادو اللي الفوق. عقلوا معايا. دونك نرجعو للتمرين ديالنا. هنا سي ان رابيل. دونك نرجعو اش غنقولو؟ أون بوحدة أون ليميت شوفوا ديال الوسط بوحدة 1 بلس إكس ln de x moins 1 est égal شحال قلنا؟ تعوضوا لي x بواحد هي 1 فوا ln ديال 0 بلس هي موان لانفيني. اجي هنا تقولي لي ان ليميت لوغسكو x tend vers 1 بلس ديال ln de x moins 1 هي كتمشي لموان لانفيني. ملي كتضربها في واحد كتبقى موان لانفيني. علاش؟ حيت عندنا في الدرس ln ليميت لوغسكو x tend vers 0 بلس ln de x هي موان لانفيني. سي بون؟ وهذه اشنا هي x موان هي 1 بلس ناقص 1 0 بلس. دونك ln 0 بلس هي موان لانفيني. نمشيو للمقام. اي ليميت لوغسكو x tend vers 1 بلس ديال اش؟ x موان 1. إلا عوضنا 1 بلس ناقص 1 هي 0 بلس. دونك درنا هذا هو لا ليميت ديال البسط وهذه هي لا ليميت ديال المقام. اذا ليميت ديال البسط على المقام هي موان لانفيني سور 0 بلس. اشنو هي موان لانفيني سور 0 بلس؟ غنجيو هنا موان لانفيني سور 0 بلس مو سالب على الموجب فهو سالب. دونك غتخرج لنا هي موان لانفيني. كنجيو كنقولوا بلي لا ليميت اللي كنقلبوا عليها x tend vers 1 موان ديال من x sur x moins 1 fois ln de x moins 1 est égal à moins l'infini. عافاكم عندي واحد الملاحظة. كاين دي بروف اللي ما يقبلش الكاد. ليميت لوغسكو x غنعاود نكتب هنا ليميت لوغسكو x tend vers 1 بلس ديال اش؟ ديال ln ديال x moins 1 اللي هي موان لانفيني. حنا زربنا عليها شوية حيت حسبنا هذه اللي داخل x moins 1 هي 0 بلس والln 0 بلس هي موان لانفيني. دونك طبقنا هذا. كاين اللي كيقول لك دير لي التغيير المتغير. انا التلميذ ديالي اللي كتب لي هذا الشيء غنقبلو. المهم نشوفوا هذاك الكوريكتور اللي شويه اكزيجون نشوفوا معاه. دونك كنديرو تغيير المتغير اون بوز اولا نضع تي est égal à x moins 1. داكور؟ الا كان x كيمشي ل 1 بلس تي فين غيمشي؟ 1 بلس موان 1. 1 بلس موان 1 هي 0 plus. Donc, la limite devient, la limite devient, ou النهاية تصبح devient. المرة ما بقاش المتغير هو x يولي هو t. t كيمشي ل 0 plus ماشي 1 plus دابا. سي بون؟ غتولي ln دو كوا؟ x moins 1 هو
هو الوضع اللي حطينا هو التي، وهذه اش كنعرفوا عليها هي هذه، هي موال انفيني. سي بون، وحنا فهمنا هي موال انفيني. هذه في حالات الا كان الاستاذ باغي يخدم تغيير متغير، اما هذه راه خدامه. نتمنى ان هذا التمرين يكون فاتكم شويه. شفنا فيه معادلات، شفنا فيه متراجحات، شفنا فيه نهايات، شفنا غير 3، ولكن كنوعدكم غادي يكونوا تمارين وحدين اخرين. غنشوفوا دوطخ ليميت، غنشوفوهم في دي ديفوار ديال الدراري اللي دازو، غنديروا التصحيح ديالهم، غنشوفوا عاوتاني في دي باك خدام حتى هما غنديروا التصحيح ديالهم. وان شاء الله من هنا قدام غادي نكونوا خرجنا بزاف ديال النهايات ووريتكم بزاف ديال الحيل، باش ان شاء الله نهار الباك يكونوا عندكم الادوات الكافيه باش تخرجوا النهايات. السلام عليكم.